راه غايضني الحال على الخريره. شكون؟ مرحبا مرحبا، والله راني متوحشكم. اقلعي les commentaires، اقلعي les commentaires. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا. على بالكم بان الروبيني تاع الجزائر من تحت احنا ها من تحت، من تحت محاول commentaire تاعنا من تحت. تتحمد ربك حليته. احلى تكبيس، احلى مرحبا بيا وبيكم. باينة بلي نحتفلوا، غير حنا اللي نحتفلوا اليوم. ها ما شاء الله الرحمن، الله يرحم الشهداء في ديك الرقده، والله يخلينا الرئيس تاعنا. ها ها واه خاصني مليون تكبيس، جيبوا هذا شابو شوشو والدخله الزينة. ها شوشو، ها شوشو، مرحبا بك. احلى دقلة نور، احلى دقلة نور. فتحي خويا الله يعطيك الرضا، فتحي خويا وناس باري وناس الهمه وناس القمنه. يانا ويانا ساي هذا ما كنتش تشوفي والو. هذا ما كان يقرا les commentaires. شوف شوف هو كنا صاي هناك اللي بغيت تلصقي فيها عايشه. ها حصي ولا تسكري. حسي سمحتك انا بديت تكرري في الهضرة. مرحبا بيكي، مرحبا بنونا، مرحبا بكل مرحبا بكم، مرحبا مرحبا. الزيتون عجبنك، خليها كوسي. اسمها اختي والدخله الزينة. مرحبا بخواتاتي، خاصني مليون تكبيس. وراه المشكل؟ ما كاش مشكل. ميليسا اختي مرحبا بكم. نونا مرحبا بخواتاتي، مرحبا. الله يعليها دار والله يعلي مقامكم، وتحياتي ليا وليكم. فتحي ربي يخلي لك ان شاء الله ذاك الملائكة تفرح به دنيا واخره. ذاك الملائكة فتحي ماريا والدخله الزينة، الله يجعل تفرح بذاك الوليد. ولا ديك الحبة تاع الرمان الاخرى نجيب ليهم، جيبيهم. ليديا اختي والدخله الزينة، خلينا نبكوهم. راني نبغي الرمان، الرمانه قال لك الرمان دواء للشعر ودواء للاعصاب، دواء للزعاف، الرمان من الرحبه اكبر. قال لك دواء الرمان. ميليسا مرحبا بك. نونا اختي. كيفني. ما شاء الله. نقدر نقسم اختك، نقسم على ما ونقسم على الشهداء حبه حبه. وراه المشكل عبد الاله والدخله الزينة. رضا خويا والدخله الزينة ومرحبا. سميت رضا عزيزه علينا بزاف بزاف. واخا ها واش نديرو؟ الله يجعل ربي يفرج علينا. ها ودير الفونتصاب هو اللي غبنا خوتي. الفونتصاب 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 هو اللي خضعنا وتركنا. ما كاش خوي رسول الله. ها نونا مالها؟ ردي les commentaires، ردي. من اللحم كاع ما خليتيش شي خطر جميلة، درتيه direct في ال congélateur. ها شوفي الماء اللي راه داير هنايا عندك. ها واحد. لا هذاك ما قبل المديور هذا. ماشي هو. صح. سيم قالت لك مساء الخير. مساء الخير علينا وعليكم ومرحبا بيا وبيكم. قال لك وين بيضت سنيك؟ وين بيضت سنية؟ عند الطبيب. ما تشربوش القهوة، القهوة هي اللي توسخ السنين. ديري منها. كلوا الرمان، كلوا الرمان بعد لسانكم يصحاحوا. قالت لك شا غادي دير ساعة حشا. الحشا اليوم غادي ناكلوا غير الحلوات. راكم ملاح نموت عليك سفيان. قولها مرحبا بك. قالت لك مساء الخير كراكو وكراهي جميلة. ها هي قولها لي غاية. راني ça va انتي. قولهم راني غاية وراني لاباس وما خاصني والو. وسيم ايمن. قولهم صوفيا راه داس عليا الكاطو. تاع كاطو؟ تاع العرس. وينها عرس؟ عندنا عرس جميلة. وين انت؟ خذتك التخفيض ديالنا. تقول لي شتالية. كيف كاين هذوك لهم منا؟ سي كيف. على بالي بلي كيفهم بصح قول لي قبل شوية بيومي. صح كي نحط ال live انا نقول شيء. قالت لك بصحتك. مرحبا بيا وبكم وبصحتكم. كبسوا خوتي كبسوا، مازال ما قفلوهاش مليون؟ لا. شحال راها؟ اكسونكا. حاوتش. المهم كبسوا خواتي. علامة الرمان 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 كمان الشوابين. راهم يقولوا لك سمسومة مالها. شكون سمسومة؟ هذيك اللي تقعد زعما تقول ما حرقتني. مينها؟ سموها سمسومة، عندها غراوين، عندها غراوين. هيا. من عرفت مالها هما يقولوا. قالت لك عرضوني للعرس ذاق خاطري. مالها سمسومة؟ نعرت. قالت لك حط فيه ما زهر. ناكلو هنا كلها. قالت لك سفيان جميل نبغيكم بزاف. حلو. قولها مرحبا بينا وبكم. ديري الجزائر ديري باش نفرحوا. برومينا حتى الجمعة بصح به. ديري يكونوا دايرين في الجزائر يكونوا دايرين افراح. دوك الناس تشبع. قالت لك شهيتني سفيان. ما غاديش ناكل. قول هذيك البيوضيه منه هذاك ال. سيدو. سيدو ولدي. واحد اخر امور. قالت لك ذوقنا. كيما تخش الكوندي ها ولا لحظة. ندير الثمغار في كاس normalement. ندير هنايا قريب. قريب منه بدي عارف شا صار في الدنيا. اي. قالت لك انكسرت لين خديت نشوف. طلعت. روحي منها. تكبيس تكبيس وال partage. رجيت نجيب حبة كاطو. يوسف يوسف تاع كاطو. السكتي تاع كاطو. بنت شحي قارعين. روحي من هي تجيبنا متبعين متبعين شي بلعوا شي بالمال. حمغ يقول لك شهيتنا حنا اليتامى كلهم. انا علاه كدست عليا الكاطو. شدستي عليك الكاطو. شدستي عليك قلتي تاكلي تكملي. يا مش تاكلي حقك. قالت لك تقول جداتي الكاطو في الماريو. والله كلها في الماريو لا الصولة. زعما باه ما ناكلهش. حاولت تكملها جميلة جميلة غير كي تبقى في الصندوق كي دير لها. تدخل فيها على راسك تدور على ركبك. انا دري هكا كنت صغير. قلت لك وكان عندي خويا كيما سفيان ما نكرهش. قولي راه الصراحة. متابعاتك من الغردايه يوسف. مرحبا بك. شهيتني في الياغورت. فاه في الياغورت؟ شنو الياغورت؟ هذاك. قالت لك خليها تاكل. non ناكلو بنظام. ها بحق حبتي وحبتها. ها.